بعض الأحيان الواحد فينا بيستنكر وبيستشنع الأفعال اللي فيها اعتداء على حق ربنا سبحانه وتعالى من الشباب والبنات. لكن هذا ما بيمنع أحيانا أنه الصدمة من تصرف البنت خاصة بتكون أعظم على النفس، خاصة لما يتعلق الأمر بفعل له علاقة بالوقاحة العلانية والعياذ بالله في حق الله، واللي للأسف الشباب وضعهم أبرز في الاعتداء عليه على هذا المعنى. بمعنى هو مصيبة من الاثنين، لكنه كثير أشنع من البنت، واللي الأصل فيها إنها حيية ورقيقة وخجولة، لدرجة أنك بتحس أحيانا أنه الوقت فعلا آخر الزمن. خذ لك هالقصة العجيبة الغريبة، واللي للأسف قصة واقعية وحصلت هنا في الأردن. بنت عايشة عيشة الفياعة على الآخر زي ما بيقولوا، مش مخلية تعمل اللي هي عايزته، ولا سامعة كلام كبير ولا صغير، ولا رادة لا على حلال ولا على حرام. باختصار اللي هي حابة تعمله بتعمله. وأمها مسكينة مش قادرة تسيطر على تربايتها وتوجيهها، ولا قادرة تمون على إشي. في يوم من الأيام البنت عاملة ترتيب مع شلة أصحابها وصاحباتها، حط لي خط أحمر على أصحابها. إيش هو الترتيب؟ ببساطة كانوا ناويين يطلعوا لهم رحلة شوي لحم، اللي بنقول عنها هون في الأردن رحلة هش ونش. قبيل وصول السيارة اللي راح تأخذ البنت، حاولت أمها تقنعها تغير رأيها، تنبهها إنه اللي عم تعمله غلط وحرام، وما بيصير تطلع رحلة في البراري والغابات مع أصدقائها، وهذا كله بيغضب ربنا سبحانه وتعالى، حرام عليك يا بنتي، إلى آخر هذه المعاني. لكن كله عند عمك طحنا. عارف عمك طحنا؟ يعني باختصار مطنشة أمها ومش سائلة فيها ولا في اللي بتقوله. لما الأم يأست من إقناعها بالتراجع، ما وجدت أمامها إلا إنها تقول لها كلمة الله معك يا بنتي. قالت لها هاي الكلمة في اللحظة اللي كانت فيها البنت عم تترك البيت، وكأنها تقريبا كانت نازلة الدرج وذاهبة لسيارة أصدقائها. لاحظ أمها شو قالت لها؟ الله معك يا بنتي. ردت البنت على أمها بكل استهتار وبكل وقاحة وقالت، والعياذ بالله طبعا، ما إله محل، حطيناه في الصندوق. انت بتخيل معي؟ عم تحكي عن ربنا سبحانه وتعالى، ما إله محل، حطيناه في الصندوق. حسبي الله ونعم الوكيل. وهون بتيجي اللحظات اللي معظم شبابنا ما بيحسبوا لها حساب ولا بيعطوها أي وزن. فإيش اللي صار؟ بعد شوي بيوصل خبر للبيت بأنه السيارة اللي كانت فيها البنت عملت حادث وقلبت وولعت فيها النيران، بعد ما انقلبت عدة مرات ومات كل من فيها محروقا متفحما. والعجيب في القصة أنه صندوق السيارة كان في بيض لم تكسر قشرته. معي انت؟ ما له محل، معانا، حطيناه في الصندوق. لا إله إلا الله. رسالة من ربنا الحكيم الجبار لمن بالغ في الوقاحة والاستهزاء. وللعلم راوية القصة لنا هي أم الفتاة. أنا بعرف إنه في بعض الناس رح يقولوا يا دكتور ما هو ربنا غفور رحيم، مش هيك؟ بحب أذكرهم إنه ربنا كمان شديد العقاب. فإيش معنى إنه دائما نتذكر غفور رحيم غفور رحيم وبننسى بنطنش شديد العقاب؟ طبعا حاشا لله إخواني وأخواتي إنه يعاقب قبل ما يعطي الفرصة ويقيم الحجة، لكن هل من متعظ إنه ربنا سبحانه وتعالى له حقوق علينا، ومن أبسطها ما بيصير نستهزئ باسمه أو بدينه والعياذ بالله؟ على كل حال ربنا الحكيم بيقول في القرآن الكريم فاقصص القصص لعلهم يتفكرون، وبيقول أيضا سبحانه جل في علاه إن في قصصهم لعبرة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من المعتبرين، ولا تنسوني من دعائكم.